السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا جماعة؟ إيه الأخبار؟ معاك أخوك خالد جمال من قناة كار ماشين. النهاردة هنعمل ازاي هننضف تابلو العربية ونلمعه. وجماعة احذروا من التلميع بتاع البنزينات، لأن بيبقى فيه مادة كيميائية بتبوظ التابلو. فاحنا هنجرب دلوقتي، هنشوف ازاي ان احنا هننضف التابلو العربية بدون ونخليه نضيف وبيلمع من غير ما يحصل له أي حاجة. خليكم معايا بعد الفاصل. ورجعنا يا جماعة بعد الفاصل. ادي شكل الطابلو اهو بتاعي، تمام، مليان تراب اهو زي ما انتوا شايفين، تمام. فهنشوف ازاي هننضف التابلو، تمام، بعد ان احنا نرجعه بيلمع، تمام. بصوا هنا عايز اوريكم حاجة، لو ركزتوا معايا بصوا البقعة دي. البقعة دي بقى يا جماعة عن طريق ايه؟ مش التليفون، مش القاعدة اللي هي بتحط فيها التليفون بس، لا، انا كنت ملمع العربية التابلو. بصوا هنا اثار البتاع هنا، هم مفيش حاجه هنا، ده اللي اثار الايه، ده من الماده الكيميائيه. لما شلت كمان لان انا حطيت التليفون بعد ما هم لمعوا الكلام ده، فالماده لزقت، تمام. حتى انا شلتها على طول. بصوا هنا ايه، بصوا التجاريح دي او دي ماده، تمام. انا بحاول اطلعها واحده واحده، تمام، ما بتعفاش عليها عشان خاطر ايه؟ ما تجرحش التابلو. فاحنا هنشوف دلوقتي هننضف التابلو ازاي. التابلو زي ما انتم شايفين اهو، تمام. اول حاجه هنجيب الفوطه، اي فوطه نضيفه من عندكم، تمام، اي فوطه فايبر نضيفه، تمام. هنمسح التابلو كويس جدا، ننضفه من التراب. زي ما انتم شايفين كده اهو، بننضف التابلو بتاع العربيه، ونطلع منه التراب كله. زي ما انتم شايفين اهو، احنا خلصنا الجزء اللي هنا، تمام. هنيجي عند الباب، تمام، وهننضف الايه، الفايبر بتاع الباب. خليكم معايا. جينا عند الجزء التاني اهو، هننضف الجزء التاني اللي عند السواق. بصوا يا جماعه، بننضف الايه، الطاره كمان اهو، تمام، ولوحه العدادات. حاجه سهله وبسيطه جدا، تمام، ومش مكلفه خالص، تمام. نضفنا اهو، تمام. ننضف الجزء الفايبر ده كمان اهو بتاع الباب. بصوا يا جماعه بقى، بصوا بعد احنا ما نضفنا من التراب، بصوا المنظر بقى عامل ازاي. احنا كده ايه، نضفنا ايه، التراب. بصوا الدنيا بقت ايه. انا بقى دلوقتي عايزين ان احنا نلمع التابلو. هنعمل ايه؟ بصوا يا جماعه، ده ملمع تابلو، تمام، اسمه رابيدو، تمام. الملمع ده انا جربته كويس جدا، يعني ما فيهوش مواد كيميائيه كتيره، تمام، اللي هي بتلزق على التابلو، تمام. فاحنا هنبتدي ايه، نرش ازاي. هنجيب سفنجه، تمام، اي سفنجه انت بتستخدمها بس تكون مخصصه للتابلو بس. دي السفنجه اللي انا بستخدمها، اي سفنجه بتاعت احذيه، اي حاجه، تمام. سفنجه، تمام، تكون طريه، تمام. وهن ايه، بس اهم حاجه تكون مخصصه للتابلو بس، يعني مش ان انت تستخدمها في اي ايه اغراض تانية، تمام. وهنبتدي زي ما انتم شايفين كده، هنرش على التابلو كده اهو، رشات متقطعه كده اهو، زي ما انتم شايفين، تمام. ونبتدي ايه، بالسفنجه ان احنا ايه، نمشي عليها بالراحه، مش قويه يعني تمشي ايه على على التابلو بالراحه، بالراحه خالص، تمام، لغايه النص اللي انا عامله اهو، تمام. زي ما انتم شايفين اهو. واجي عند اهو الطاره، تمام، ما ارشش تاني على الطاره، لا، انا عند الطاره اهو، بنفس الفرشه، بنفس السفنجه اهو،
وعند التابلو ولمع اهو بس. واجي بقى عند الجزء التاني زي ما انتوا شايفين كده، هرش برضك متقطع كده وايه ولمع برضو. لمعت اهو. هاجي برضك مش هرش على الباب بقى، انا على الباب اهو ارش كده. هنضف برضك بالسفنجة اهو تمام. ودي التابلو اهو. بصوا بقى يا جماعه، وده شكل التابلو اهو بعد التلميع تمام. بصوا التابلو بيلمع، بس لما تيجي تحط ايدك عليه مش هتلاقي ايدك بتلزق يعني. بص لما تيجي تحط ايدك عليه اهو مش هتلاقي ايدك مش بتلاقي ايدك مش بتلزق عليه تمام. بص التابلو اهو طاره، بص الطاره تمام. ادي العدادات التابلو اهو قدامكم تمام اهو تمام زي ما انتوا شايفين كده. التابلو اهو بيلمع اهو. بص حتى من بعيد اهو التابلو بيلمع في ايدك. بس دي بقى يا جماعه اي حد عنده اللي عندي دوت تمام، ده واحده واحده عشان ما يجرحش التابلو باي ميه سخنه يعني. ما تستخدمش مواد عندك لازاله الدهون ولا الكلام ده، لا ميه سخنه كده واحده واحده. انا كان عندي كتير يعني، كان عندي ده كله ده موجود، فما بقاش ريحه دي. فواحده واحده كل يوم تمام. بتيجي ايه بالميه السخنه تقوم ايه تقوم ان انت ايه شايلها. يا رب يكون الفيديو افادكم، ولو عجبكم الفيديو تعملوا لايك وتشتركوا في القناة، واشوفكم في حلقة جاية.